السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في الجزء الثاني من الوحدة رقم 9، وهي الوحدة التي عنوانها Human Rights، خاصة بتلاميذ السنة الأولى باكلوريا. Hi everyone, welcome again to this English course presented by Ahmed Sayar. Please, before we start, like, share, follow and subscribe. Thank you very much. So, this course is intended, as I said, to first year bac students. هذا الدرس موجه لتلاميذ السنة الأولى بكالوريا الذين يشتغلون بكتاب Ticket to English. الوحدة رقم 9 عنوانها Human Rights. سوف نمر إلى الجزء الثاني والأخير من هذه الوحدة. So, okay. Let's start now with functional practice. غادي نبداو ب function or functional practice. عندنا function expressing wishes in the past. بمعنى كيفاش نعبر على التمني في الحاضر. alright. So القاعدة اللي كتقول هنايا كنستعملو pronoun plus wish plus pronoun plus verb in simple past. اوكي، إذا الفعل خصو يكون متصرف في simple past. مثلا غنشوفو المثال اللي عندنا. He wishes, he pronoun wishes, he again pronoun had verb in past simple past. So he wishes he had a bicycle. وعندي بين قوسين he doesn't have a bicycle، بمعنى أنه ما عندوش بشكليطة. كيتمنى أنه لو كان عنده بشكليطة، ولكن الواقع شنو هو؟ ما عندوش. علاش سميناه wishes in the present؟ لأن كيعني الواقع، الحقيقة. شنو هو الحقيقة؟ هو أنه ما عندوش بشكليطة. إذن شنو كيتمنى هذا السيد؟ كيتمنى لو كان عنده بشكليطة. حتى حنا في العربية كنقولوا كون غير كان عنده بشكليطة، دي كان هذاك الماضي، ولكن it's unreal past، واحد الماضي اللي عمره ما وقع وعمره ما كانت عنده بشكليطة، غير كيتمنى فقط. Okay, so he wishes he had a bicycle. Another example, we wish we had water but we don't have water. إذا كنتمناو لو كان عندنا، لاحظوا لو كان. They wish they spoke English، كيتمناو لو كانوا كيتكلموا، ولكن ما كيتكلموش. They don't speak English. نعطيكم دابا العكس. سارة has bad marks. إذا عندنا هذا في الواقع، الحقيقة، واقع في present. سارة had bad marks. إذا سارة عندها نقاط هي ضعيفة. شنو غتمنى هنا سارة؟ سارة wishes she didn't have bad marks. كتمنى لو ما كانش عندها نقاط سيئة ولا ضعيفة. انتبهوا معايا مزيان. دائما البريزنت كيكون عكس ديال الويش. بمعنى شوف هاد سارة has bad mark، الجملة هنايا affirmative، فعل affirmative، ولكن ملي استعملنا wishes رجع الفعل نيجاتيف. بمعنى كنتمناو دائما العكس ديال داكشي اللي عندنا، او لا كنتمناو العكس ديال داكشي اللي ما عندناش. فهمتوا دابا كيفاش؟ دائما opposite نيجاتيف. مثال اخر، the boys are very sad. هنا فين هو الفعل are؟ اللي غنستعملو wish غادي نرجعوه نيجاتيف في الباست، بمعنى غيولي weren't. اذا the boys wish they weren't very sad. مثال آخر، I am not a doctor. أنا ماشي دكتور. إذا I am غنرجعوها في الباست، ولكن نيجاتيف. I am not هي أصلا نيجاتيف، غنرجعوها في الباست affirmative، بمعنى غنرجع was. I was a doctor، ولكن بما أنه واحد الماضي اللي عمره ما وقع كنستعملو I wish I were a doctor. كنتمنى لو كنت دكتور، ولكن كنت أنا عمري ما كنت دكتور. داكشي علاش كنستعملو were. إذا ديك were كنستعملوها معاهم كاملين. I, you, he, she, it. علاش كنستعملو were؟ لأن it's an unreal past. هذا واحد الماضي اللي هو غير واقعي، عمره ما وقع. فهمتوا دابا كيفاش؟ Another example, he is American. He is American. شنو كيتمنى هو؟ is affirmative. إذا غنعملو negative. The verb to be دائما were. دائما ملي يكون عندك the verb to be were، بمعنى غنعملو weren't. He wishes he weren't American. اوكي، إذا دائما العكس ديال ما هو واقع. إذا كان الواقع عندنا نيجاتيف، العكس كيكون بوزيتيف. إذا كان البوزيتيف العكس كيكون نيجاتيف. اوكي، خلينا نشوفو other example. A wish for a better world. هنا مطلوب منكم study these examples and complete the chart accordingly. عندكم من الأمثلة اللي هي رقم 1 2 3. هذوك الأمثلة I wish good luck for all children، كتمنى حظ سعيد للأطفال كاملين. وغادي نكملوا أخرى اللي هي prisoners' rights are not respected، ونكملوا عليها. Okay? Yes. I wish prisoners' rights were respected. إذا الحقوق ديال السجناء غير محترمة. كنتمنى لو كانوا حقوق للسجناء محترمة. لو كان. انتبهوا معايا.
women can't do all jobs. I wish women could do all jobs. Okay? Our environment is degrading. I wish our environment weren't degrading. And many people don't benefit from health care. I wish many people benefited from health care. Alright. Alright. So, we use which, that, plus, would, could, was, were, or simple past to express wishes باش نعبروا على التمني for unlikely impossible situations شي حوايج اللي هي مستحيلة أنها توقع ما يمكنش توقع غير ممكن أنها توقع or to express regret أو نعبروا على الحسرة regret ندم. إذا هذه هي القاعدة الأولى wish plus simple past كنعبروا دائما على شي حاجة اللي ما كايناش وهذاك past ما كيعنيش past كتعني واخا هي عندنا لي فيرب في الباس ولكن هو كيعني the present بحال مثلا شي واحد ما عندوش الفلوس شنو غادي يقول لك كون غير كان عندي فلوس وديك كان واش كتعني الماضي ما كتعنيش الماضي هي استعملناها غير مع ديك كون لو كان لدي المال ولكن ليس لدي المال فهمتوا دابا كيفاش هذا كنسميوها unreal past بمعنى الباس غير حقيقي ولكن ملي كنستعملوا hope مع simple present او لا future هنا كتعني شي حاجه اللي ممكن توقع مستقبلا في التمرين اللي ماشي غادي نشوفوا كيفاش use مطلوب منكم تستعملوا wish او لا hope في هالجمل هذه. نبداو بالجمله الاوليه immigrants suffer from racism in many parts of the world. المهاجرين كيعانيوا من العنصريه في العديد من انحاء العالم بمعنى هذا واقع معطى كيوقع في الحاضر. اذا شنو غنستعملوا I wish immigrants didn't suffer from racism. هنا غنستعمل wish plus simple past ولاحظوا هنا عندنا suffer affirmative ولكن ملي غنستعملها مع wish خصني نرجع العكس ديالها نيجاتيف والعكس صحيح كذلك. اذا كانت عندنا نيجاتيف ملي غنستعمل wish غنستعمل affirmative. هذه هي القاعده دائما. B you will sit for the exam next week. You are well prepared. هنا عندنا next week بما انك كنتكلم على future الا غنستعمل hope غادي الجمله I hope you will succeed in the exam. I hope you will succeed in the exam كنتمنى على انك تنجح في الامتحان. I am really lazy. I don't work hard. هذه معطى في الحاضر انا كسول متكاسل لا اعمل جيدا. اذا شنو غنتمنى I wish I weren't lazy كنتمنى لو ما كنتش. ولاحظوا استعملنا weren't ما استعملناش wasn't. نورمالمون simple past حقيقي كنستعملوا wasn't ولكن بما انه simple past غير حقيقي غير خيال فقط كنستعملوا weren't كنستعملها مع he she I مع كل شيء. إذا I wish I weren't lazy أو لا I wish I worked hard كنتمنى لو كنت كنخدم مزيان ولكن أنا ما كنخدمش مزيان. I don't speak German. I am hopeless at languages. أنا ضعيف في اللغات ما كنهضرش الألمانية. إذا هذا معطى كذلك. I wish I spoke in German كنتمنى لو كنت كنتكلم الألمانية. It is raining a lot and we don't have an umbrella. ما عندناش مظل وكطيح الشتا بزاف. إذا هذا معطى في الحاضر. إذا شنو كنتمنى لو كان عندنا مظل. I wish we had an umbrella. My friend lives in a small village and he doesn't like it. الصديق ديالي كيعيش في واحد القرية صغيرة وما كتعجبوش. معطى واقع الآن في الحاضر. إذا غنستعمل he wishes. شنو كيتمنى لو ما كانش he wishes he didn't live in a small village. إذا عقلوا على هذه القاعدة. الأخرية we plan to go out tomorrow كنخططوا باش نمشيو غدا. إذا هنا عندنا future. إذا غنعمل I hope the weather will be fine. Okay كنتمنى على أن الجو يكون مزيان. alright ندوزو لشي حاجة أخرى. alright now we move to another lesson. ندوزو لدرس آخر في الجرامير اللي هو the report speech. شنو معنى the report speech هو الكلام الخطاب ما يقال. reported بمعنى منقول. غنشوفو هنايا شنو عندنا في هذه الصورة هذه grammar analysis. هنا عندنا واحد تكست والتكست كيتكلم على اللجنة ديال المصالحة وتسوية الملفات ديال حقوق الإنسان. ولكن عندنا ثلاثة الناس كيتكلموا هنايا. هاد الناس اللي كيتكلموا هنايا هما رد الفعل ديالهم على هاد اللجنة هذه وعلى هاد التقارير اللي عملت اللي عملت هاد اللجنة هذه. نبداو نلاحظوا واحد الملاحظه. السيد اللي كيتكلم السكرتيري جنرال اوف يونيون اوف ارب كيستعمل is استعمل the present وهنا كذلك breaks
كذلك هذا this report attests simple present. وعندنا هنايا كذلك in Morocco we give simple present. كذلك هنايا عندنا Morocco's initiative to set up million church is a model. عندنا تما is. وعندنا كذلك the initiative can. إذا الملاحظة اللي عندنا هنايا هما أن الأفعال اللي مصرفين لداخل راهما مصرفين في simple present. واخا شنو هو اللي مهم هنايا هو أن دائما كيكون واحد الفعل اللي كيقدم لنا الخطاب. بحال مثلا في العربية عندنا مثلا كنقولوا في اللغة العربية قال الولد إنني مريض. ديك قال الولد بين مزدوجتين إنني مريض هذا خطاب مباشر، لأن علاش عندنا ديك مزدوجتين أو ديك كتبين على أن هذا كلام مباشر. وقال هي كنسميوها introduction verb. واخا ملي كيكون في الباست بحال عندنا هنايا said، عندنا هنا added، عندنا كذلك هنايا said، عندنا هنايا told، عندنا هنا said. ملي كيكون هذا الفعل اللي كيقدم لنا داك القول ولا داك الخطاب ولا داك الكلام ديال الشخص كيوقع واحد المجموعه ديال التغييرات. ولاحظوا على اننا كنا شفنا الافعال مصرفه في present، ولكن هنا شوفوا لاحظوا هنايا was كانت is، هنايا breaks كانت broke ولات broke، هنايا عندنا is ولات was، هنا عندنا كان رجعت could، هنا عندنا attests رجعت attested in the past، هنا هذه رجعت gave رجعت في الباست. إذا اش كيبين لنا هذا؟ كيبين لنا على أنه كيوقع تغيير، كيوقع واحد النوع ديال التغيير ملي كيكون الفعل في الباست. اش من فعل؟ introducing verb، الفعل اللي كيقدم القول. قال، أكد، خاطب، سأل، أراد أن. إذا هنا هذا ملي كيكون هذا في الباست يعني كتوقع واحد المجموعة ديال التغييرات. أنا نشوفوا شنو كيوقع هنا. هنا عندنا ملخص ديال القواعد شنو كيوقع. ملي كيكون عندنا الخطاب direct speech عندنا simple present، بحال مثلا she always wears a coat، هذا simple present. ملي كنرجعوها he said قال that، قال بأنها that she always wore a coat. لاحظوا wear رجعتها wore، لأن عندي في لائحة الأفعال wear كتصرف wore. اوكي لو كانت عندي study كانت غتولي studied، لو كانت عندي مثلا play كانت غتولي played، لو كان عندي مثلا is كانت غتولي was. فهمتوا دابا؟ مثال اخر القاعده اخرى ملي كيكون عندي present continuous كيرجع past continuous. بحال مثلا هنا I am looking for my keys، she said that she was looking for her keys. present perfect كيرجع past perfect. هنا عندنا she has written، he said that she had written. past simple كيرجع past perfect. my friend gave me، he said that his friend had given him. شافوا مزيان هادشي راه باقي غتشوفوه العام اللي ماجي. will كترجع would، can كترجع could، may كترجع might، must كترجع had to، have to كترجع had to. هذه هي القاعده اللي كاينه. كاين كذلك واحد القاعده اخرى اللي كنغيروا فيها time and place in report speech. مثلا ملي كتكون عندنا now في direct speech في reported كترجع then. مثال the children are playing outside now، he said that the children were playing outside then. Today كترجع that day، I have got a piano lesson today، she said that she had got a piano lesson that day. Here كترجع there، put the box here، he told us to put the box there. This كترجع that، I shall be very busy this week، he said that he would be أو he should be very busy that week. Tomorrow كترجع the following day أو the next day أو the day after. For example, I will leave for New York tomorrow. She said that she would leave for New York the next day. لاحظتوا؟ next week كترجع the following week. yesterday كترجع the previous day. last week هادشي خصو تحفظ. last week كترجع the previous week. ago كترجع before. tonight كترجع that night. هادشي خصو تحفظ، خصو تكتب في الدفتر ديال الدروس باش يتحفظ. اوكي خلينا نشوفوا دابا شنو عندنا في الكتاب. finish the sentences below. مطلوب لكم تكملوا هاد الجمل تستعملوا report speech. example Yasin I'm going to read a book this week. Yasin said that he was going to read a book that week. لاحظوا this رجعت that. نبداو. نادية my teacher will go to the movies. نادية said that. إذا my teacher هي قالت my teacher، حنا نقولوا قالت بأن أستاذها، إذا غتجي her teacher will كترجع would go.
B. Teacher, open the window please. هنايا هذا ما نقولش قال الأستاذ وإنما طلب الأستاذ. The teacher asked me to open the window. طلب بأن أفتح. Asked me to open. Peter, I always do my best in the exam. Peter told me that. ونرجع. He always. Do كنرجع did. Alice, our neighbors are making a lot of noise. Alice complained that احتجت كتشكي that her neighbors were making كنرجع were. Amal, are you reading a book? Are you reading the book? Yesterday Amal asked me. وانتبهوا معايا واحد القاعدة أخرى. دائما ملي كيكون عندنا الأسئلة في الدايركت سبيش في الاندايركت سبيش ولا ريبورت سبيش ما كيبقاش شي سؤال كترجع افيرماتيف بمعنى هنايا وملي كتبدا ب ار يو از هي is she do you did you does he دائما كنستعملوا if. مثال yesterday Amal asked me if I was reading the book. Yesterday Amal asked me if I was reading the book. F. Mother, don't play football in the garden. My mother told me not to play. قالت لي ما نلعبش. Don't play. احيانا كنلقاو never play. فهمتيني؟ Never repeat the word. She asked me not to repeat. Teacher, remember to do your homework. The teacher told me. وهنايا ما استعملش told me لأنه هو ما كيقوليش تذكر وإنما يذكرني. إذا غتجي the teacher reminded me to do my homework. Okay, ذكرني. Father, be quiet. Our father asked, be quiet. وهذا راه order. كخصنا نعملو our father ordered us to be quiet أو لا told us, ordered us to be quiet. Very good. Let's move on now. Alright, now let's move to grammar, conditional type 2. Alright, let's see. Now, نبداو conditional type 2. شنو conditional type 2؟ شوفوا فيك الصور اللي عندي تما. Example. عندنا تما واحد البيبي صغير اللي كيقول كيفكر داك البيبي if I were 18 years I would drive the car. إذا هاد الولد هذا اش كيعمل؟ كيحلم. كذلك مثال ثاني if I were a bird I would fly to America. لو كنت طائر كنت غنطير لأمريكا. اش كنعمل ديك المرأة؟ كنحلم. هذا مسكين تا هو واقف if I had 1 billion I would buy a house. لو كان عنده مليار كان غادي يشري house. ولكن شنو هو الواقع؟ الواقع هو اللي كنشوفه في التصاور هو ان هذا باقي بيبي. هذه مرأة ماشي طائر وهذا ما عنده بتجيب والو. هذا هو الواقع. do use فاش كنستعملوا هاد the conditional type 2 كنستعملوه hypothetical situation يعني ملي كنتكلموا على ليبوتيز يعني شي حاجه اللي هي فرضيه او كنتكلموا على imaginary situation او لا شي حاجه اللي هي خياليه او لا شي حاجه اللي هي مستحيله impossible. وهنا عندنا هادو اللي مستحيله if I were a bird اللي هي افتراضيه if I had 1 billion واللي هي imaginary situation if I were 18 years old. C. شنو القاعده ديال هاد conditional type 2 اللي هو if الجمله الشرطيه اسمه conditional type 2 عقلوا عليها. القاعده ديالو if clause اللي هي if I had 1 billion وكتكون من if plus subject plus simple past. من بعد كتجي result clause يعني السبب والنتيجه. اوكي if clause والنتيجه result I would buy house. لو كان عندي كنت غنشري result يعني وكتكون من subject plus would plus verb. بعض المرات كنعملوا would بعض المرات كنعملوا wouldn't. انا نشوفوا دابا هاد الاكسرسايز اللي عندنا هنا. if we had يعني have صرفناه a yacht we would sail the 7 seas. لو كان عندنا يخت كنا غادي نبحروا الى البحار السبع. if we had more time if he had more time he would learn karate. لو كان عنده الوقت بزاف كان غيتعلم ولكن ما عندوش. if I lived on a lonely island I would run around naked all the day. لو كنت عايش في جزيرة بوحدي كنت غنجري نهار كامل بلا حوايج ولكن حلم. if they told their father إذا خبروا الوالد ديالهم he would be angry غادي يكون معصب ولكن ما خبروش ما يقدروش خبروه. we would help you وكان ممكن نساعدوك if we knew how لو كنا نعرفوه ولكن احنا ما كنعرفوش كيفاش. alright
دونك غنشوفوا دابا read the following quotation answer the questions. هنا عندنا واحد القول قالوا واحد السيد حكيم. شنو قال؟ a wise man says if I were the sun لو كنت أنا الشمس and saw people's wrongdoing وشفت الخطايا ديال الناس I would eclipse myself forever. كنت غادي نخبع وجهي، غادي نخسف راسي إلى الأبد. Now here how many clauses are there؟ شحال من جملة عندنا هنايا؟ 2 clauses. Do the verbs in bold types have the same form؟ واش هذوك الأفعال اللي مصرفين بالكحل عندهم نفس الفورمة؟ No. هاد الأفعال no. جواب no. Is this situation possible؟ واش لا سيتوياسيون الوضعية اللي كنتكلم عليها هنايا possible؟ No, it's impossible. ما يمكنش هذا غير حلم. لو كنت أنا الشمس هذه ما يمكنش. Choose the correct answer. اختاروا الجواب الصحيح. Conditional type 2 من خلال ما شفنا. Sentences express ideas that the speaker or writer thinks are probable or unlikely to happen in the future. بمعنى يمكن أو لا يمكن أنها توقع في المستقبل. لا. Probable or imaginary in the past. بمعنى محتملة أو خيالية في الماضي. لا. جواب صحيح هو هذا. Unlikely غير ممكنة. Untrue غير حقيقية. Contrary to the fact in present. وهذه مهمة. عكس ما هو واقع. هذا هو الجواب الصحيح. Conditional type 2 دائما كيعبر عن الأفكار اللي هي عكس الواقع نهائيا. اش كنقولوا هي الخيال؟ تخيل شي واحد ما عنده شي الطوموبيل غيقول لك كون غير كانت عندي الطوموبيل اللي كانت. واش هو فعل ماضي؟ كانت يعني وقع؟ لا، السيد غير كيخيل. alright. Now كذلك مثال آخر. If I won $1 million I would buy a new car. But I don't have or I don't win $1 million. So نتيجة I can't buy a car. ولاحظوا I would buy affirmative. I can't buy negative. I won affirmative ولكن منع منها الواقع negative. دائما العكس. If I studied hard I would pass the exam. But I don't study hard so I can't pass the exam. If I were the president I would lower the taxes. But I am not the president so I can't lower the taxes. دابا conditional type 2 علاش كيتكلم؟ Okay, let's move now to the exercises. Combine the following ideas by forming sentences with if. هنا مطلوب منكم جمعوا دوك جوج ديال الجمل وعملوهم في الكونديشنال. مثلا I wish the street were safe then I could drive safer. كنتمنى لو أن الشارع يكون آمن كنت غادي نسوق بأمان. wish plus simple past هي conditional type 2. If the streets were safe لو كان الشوارع آمنة كنت غنسوق بأمان. لاحظوا نفس الشيء. A. I wish there were more recreational facilities in my town. كنتمنى لو كانوا بزاف ديال الأماكن للترفيه في المدينة ديالي. Then I wouldn't feel bored. ما كنتش غنشعر بالملل. ولكن شنو الواقع؟ There aren't more recreational so I feel bored. لو بغينا نعملوها في if there were more recreational facilities in my town I wouldn't feel bored. Next one. Supposing my parents bought me a car. نفرض أن الآباء ديالي شراو لي سيارة. نفرض هنا حلم. Then I would explore Morocco. كنت غنكتشف المغرب. If my parents bought me a car I would explore Morocco but my parents don't buy me a car so I can't explore Morocco. هذا هو الواقع. C. Imagine there is no crime in our city. Everyone would feel peaceful. نفترض أن ما كاينش جرائم في المدينة ديالي. كل واحد غيشعر بأمان. ولكن غنعملوها في if there were no crime in our city everyone would feel peaceful. But there are crimes. الواقع هو هذا اللي مكتوب باللون الأزرق. هذاك هو الواقع. أما اللي مكتوب باللون أحمر هذاك غير الخيال. Alright, so writing now. Let's move to writing, okay? Very important that the writing there. Okay. Read these extracts from the newspapers. They are about human rights violations in different parts of the world. هذه المقاطع ديال الأخبار هي حول human rights violation خروقات ديال حقوق الإنسان في مختلف بقاع العالم. غادي نقراوها وغادي نشوفوا اش من الماده اللي هي تم الخرق ديالها او عدم الاحترام ديالها ومن بعد غادي نشوفوا شنو غادي نعملوا شنو غادي نكتبوا واحد الرساله
اما لشي رئيس الجمعيه او الامين العام للامم المتحده نقولوا له شنو نعمل. غادي نبداو بنمبر 1. Children are forced to work long hours in carpet factories. اطفال مجبرين باش يخدموا ساعات طوال في مصانع ديال الزرابي من اجل حفنه من المال. They cannot go to school. ما يقدروش يمشيو للمدرسه. اذا هنايا article 26 right to education. وهذا الارتيكل راه طويل. ها هو شنو كيقول. Everyone has the right to education. كل واحد عنده حق للتعلم. Education shall be free at least in the elementary and fundamental stages. على الأقل في الابتدائي وفي الإعدادي خصها تكون مجانية. etc. Number 2. The government punishes a couple for having a second child. حكومة عاقبت واحد الزوجين مرا وراجل ديالها لأنهم ولدوا طفل ثاني. وحنا كنحشيو الهضره للصين ماشي مشكل. alright. هنا خرق ديال الماده article number 16 right to marriage and family. كيقول هذه الماده هذه كتقول men and women of full age without any limitation due to the race, nationality or religion. الراجل والمراه اللي كيوصلوا للسن القانونيه للزواج بدون اخذ الاعتبار بالجنس ديالهم ولا الجنسيه ديالهم ولا الديانه ديالهم have the right to marry. عندهم الحق باش يتزوجوا ويكونوا عائله. اوكي. الى غير ذلك من هذا القانون. Number 3. A criminal is held in prison for months without being charged or judged. مجرم تشبر في الحبس بدون محاكمه. هنا خرق ديال article number 11. So violation of article number 11. Everyone is considered innocent until proven guilty. كل واحد يعتبر أنه بريء إلى غاية إثبات هذاك الجرم ديالو. article هو هذا. Everyone charged with a penal offense has the right to be presumed. عنده الحق أن يكون بريئا until proven guilty. proved guilty يعني حتى يتأكدوا على أنه guilty. The last one. Women in some countries are not allowed to attend school. النساء في بعض الدول محرومين باش انهم يحضروا المدرسه او لا يكون عندهم مهن. هنا violation of article number 2 freedom from discrimination بمعنى الحريه او التحرر من التمييز. Everyone is entitled to all the rights and freedoms set forth in the declaration. جميع الحقوق المشار إليها في هذا الإعلان العالمي لحقوق الإنسان. خص كل واحد كيشاطر كيستافد من هذه الحقوق هذه بدون تمييز. Furthermore, no distinction shall be made on the basis of the political. ما خصش تكون حتى شي تمييز لا ما بين الجنس ولا ما بين اللون ولا حتى شي حاجة. alright. so شنو مطلوب منا حنايا؟ choose a newspaper extracts. ناخذوا واحد من هاد الأخبار اللي شفنا to and go back to the UDHR and find out which human right is violated. هذه عملناها. write a formal letter. دابا نكتبوا رسالة رسمية لمن to the President of Human Rights Association لرئيس جمعية حقوق الإنسان. ولكن أنا فضلت لأنني نكتبها ماشي لرئيس جمعية حقوق الإنسان ولكن للسيد الأمين العام للأمم المتحدة. رسالة رسمية خصها تكون كتكون من هذا الشكل اللي عندكم هنايا. دائما العنوان ديالك تحت منه التاريخ ودائما الجهة هذه كتكون فيها العنوان ديال الشخص اللي غيوصل له. وكنبداو بدير مستر اور ميسز. كنبداو بزاف ديال الحوايج. دير مستر فلان دير سير اور مادام الا كنت ما كنعرفش شكون اللي غيتوصل بالرسالة اكسترا. اذا والاخر كنعملوا يور سينسيرلي والامضاء ديالك ويور نيم. انا عملت لكم واحد الموديل هنايا هو هذا غنقراه لكم. alright. so this is the address 27 avenue des Phares. نكتبوا فرنسي لان حنا اللغه الثانيه ديالنا هي الفرنسيه. اذا نكتبوا فرنسي. Casablanca, Morocco, March 31st 2021. President of the United Nations General Assembly, United Nations Headquarters, مقر ديال الأمم المتحدة, New York City, United States. كان هذا العنوان. كنبدا دير سير اور مادام لأنني ما عارفش لمن كنوصل ديك الرسالة واش الراجل أو المرأة. I read in the news that children are forced to work long hours in carpet factories for little money. قريت على أن الأطفال مجبرين باش يخدموا ساعات طوال في المعامل ديال الزرابي
من أجل حفنة من المال they cannot go to school. إذا هنا عطيت المعطى هنايا. غندوز دابا نبين له هذا الخرق اش من مادة اللي تم الخرق ديالها عدم الاحترام ديالها. This obviously violates هذا الشيء يخرق المادة 26 of the Universal Declaration of Human Rights ديال الإعلان العالمي لحقوق الإنسان which clearly states اللي كيبين بوضوح states بمعنى كيبين that everyone بأن كل واحد has the right عنده الحق to education للتعليم and that education shall be free وأن التعليم خصو يكون مجاني at least in the elementary and fundamental stages. هذه المادة 26. In addition to that إضافة إلى ذلك it is a violation هذا الشيء اللي وقع خرق لمعاهدة رقم 182 convention one of the ILO واحدة من International Labour Organization اللي هي منظمة العمل الدولية. هذه المادة 182 هي 8 fundamental conventions هذه المعاهدات الأساسية الثامنة which calls for اللي كتنادي تدعو إلى منع prohibition والقضاء على elimination of the worst forms الأشكال الأسوأ of child labor لعمل الطفل تشغيل الأطفال بما فيها slavering العبودية forced labor العمل الإجباري and trafficking هو الترافيك التجارة ديال الأطفال. رجع للباراجراف أخرى therefore وهكذا I suggest اقترح that we should stop this violation خصنا نوقفوا هذا الخرق immediately and call for ونطالب the respect of the International Convention on Child Labor. So we should stop خصنا نوقفوا وخصنا نطالبوا احترام ديال المعاهدات. I think the United Nations ought to impose كنظن على أن الأمم المتحدة يجب عليها أن تفرض sanctions عقوبات on the countries which violate those principles and protect children. Instead of going to work, they should go to school. I am looking forward to hearing from you soon. كنتمنى نتوصل بالجواب ديالك. Yours faithfully بمعنى هي goodbye مع السلامة ولكن كنستعملوها في رسالة اللي هي رسمية أحمد صيار. أنا عملت الاسم ديالي هنا. Thank you very much. Alright, so thank you very much for watching. This is the end of part 2, unit number 9, presented by أحمد صيار. في الحقيقة هذا الجزء هذايا غني بزاف واحد مجموعة ديال الدروس اللي هو مهمين واللي كلشي غتشوفوه العام المجي. كنتمنى تكونوا فهمتوا هاد الدروس. الله يجازيكم بخير. إلا ما فهمتوش قولوها لي وإن شاء الله نعاود نشرح لكم. كنحيي مجموعة ديال التلاميذ اللي دعموني وساهموني وكنحيي بالضبط من كان له الفكرة واللي دفعني باش نعمل هاد الفيديوهات. كنشكرو بزاف على الدعم ديالو وكنشكرو بزاف على الالهام اللي عطاني باش نعمل هاد الفيديوهات للتلاميذ السنة الأولى باكلوريا. Thank you very much. Do not forget to share, like, follow and subscribe. See you next time in unit number 10.